السلام عليكم. النهاردة أنا حابب أتكلم عن مشروع التخرج بتاعي، وإن شاء الله هيكون دي عبارة عن بلاي ليست أنا هعملها إن شاء الله في اليوتيوب. هتكلم هعمل فيها أو هنفذ فيها مشروع التخرج. مشروع التخرج بتاعي أنا أخدت فيه امتياز. فكرة مشروع التخرج أو اسم مشروع التخرج بتاعي هو اسمه Thriftiness. فكرة المشروع ببساطة، الفكرة بتاعته إن أنا أقدر أوريله في الموقع التراكنج بتاع المواصفات بتاعته في خلال الشهر، وقد إيه هو قدر يوفر من المرتب بتاع الشهر بتاعه، وقد إيه صرف في الشهر بتاعه. هل الحاجات اللي كان صرفها دي يقدر يسيرش بيها؟ هل الحاجة اللي اشتراها دي هل كانت بالنسبة له أولوية، ولا كانت حاجة ترفيهية أو حاجة رفاهية؟ دي فكرة المشروع. محتويات المشروع أو المشروع هيتكون من إيه ببساطة. أنا في الأول كده بخلي الكاستمر بعد ما يعمل اللوج إن، وفي اللوج إن إحنا بنستعمل الإكسترنال لوج إن، هنستخدم ساين إن ويز جوجل وهنتعلم إزاي نستخدمها. أول ما المستخدم أو أول ما اليوزر عندي يخش لي الأبليكيشن بتاعي، هخليه إن هو يكتب المرتب بتاعه في الشهر كام، وبيقبض المرتب ده يوم كذا. طيب، ليه أنا هعمل حاجة زي كده؟ ببساطة المرتب ده حاجة هتتخصم، دي لما يجي بعد كده يصرف عندي، أو بعد لما يجي بعد كده يجي يكتب حاجات اللي هو صرفها، فبالتالي أنا هعرف أخصم من رقم معين قدامي اللي هو المرتب بتاعه. طيب، الشهر ليه أنا عايز أخد منه تاريخ القبض بتاعه؟ علشان تاريخ القبض أنا ببساطة أنا هبدأ بعد كده في لما يجي شهر جديد. يعني مثلا خلينا نعتبر إن إحنا دلوقتي والله في شهر يناير، 1 يناير، لما يجي يخلص شهر يناير أنا هعمل إيه؟ أنا والله لما يجي يخلص شهر يناير عايز أكريت شهر جديد، وأبدأ بالتالي في الشهر الجديد ده عايز أبدأ أدخل الحاجات اللي هو صرفها في الشهر الجديد. طيب، هكريت الشهر الجديد ده بتاريخ ايه؟ هل هكريت بتاريخ نهاية الشهر؟ لا، انا هكريته بتاريخ يوم القبض بتاع المستخدم بتاعي. فبالتالي مثلا خلينا نقول ان المستخدم والله بتاعي بيقبض يوم 25 في الشهر، فبالتالي كل شهر جديد يوم 25 هكريت لستة جديدة أو هكريت شهر جديد يقدر المستخدم يحط فيه أو يملاه من البيانات بتاعة المصروفات بتاعته في الشهر ده. تمام. طيب، حاجة كمان أنا هعملها، أنا هعمل كمان الأهداف. والله أنا عايز مثلا أحط لنفسي مثلا إن أنا عايز والله في إن أنا عايز أشتري، وليكن عايز أشتري بي سي، والبي سي ده والله تجميعة البي سي هتكلفني والله وليكن 25 أو 30 ألف جنيه مثلا. فأنا من المدخرات بتاعتي لما توصل لي الرقم بتاع الجول أو الهدف اللي أنا عايز أوصله في التجميع اللي هو بتاعت البي سي ده، هيكون بروجرس، وده هيكون هيتم عن طريق حسابته في الموقع بتاعنا. وآخر فيتشر، ودي الفيتشر اللي كانت عجبت جدا الدكاترة عندنا في الجامعة، هي فيتشر إن أنا إزاي أخلي الشات جي بي تي أقدر أستخدمه عندي كشات بوت في الموقع، وفي نفس الوقت هو هيتكلم او هيتعامل مع الكاستمر في ناحية البرايسنج او في ناحية الفلوس، ان هو يتكلم معاه في ناحية ازاي يديله بلانز لو هو عايز يديله بلانز في ان هو ازاي يحافظ على فلوسه، او ان هو حتى يتكلم معاه في الحاجات اللي هو بيشتريها وحاجات زي كده. دي فكرة المشروع. هي فكرة بسيطة نوعا ما، بس فعلا فعلا مفيدة جدا في التعلم حتى الدوت نت والام في سي، وهتكون فعلا قوية جدا. وكمان في نفس الوقت كانت مفيدة واتعلمت منها للأمانة حاجات كتير وأنا بنفذها في مشروع التخرج. أتمنى تكون الفكرة عجبتكم، وإن شاء الله هبدأ على طول جزئية بجزئية في الابليكيشن. إن شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم فيه عن تقسيمة الملفات والباكجز اللي احنا نستخدمها والحاجات دي كلها. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا جدا، استناكم في الفيديو القادم.